السلام الطلبة، بخير؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ كنتمنى انكم كنتو بخير وعلى خير وانكم وجدتو مزيان لي زيكزامان، حيت هاد البيريود ديال لي زيكزامان. مجموعة من الطلبة اقترحوا لي ندير هاد البارتي ديال لي زالياج في هاد في الشيمي مينيرال، ومازال كنفكر انا غندير داكشي كامل هاد الايامات، نشوف انني ندير معكم هذيك لي ستركتور اخرين، ولكن كنشوف الا كاين تفاعل مع هاد الفيديو، الا عجبو الطلبه وعجبهم الشرح، انني ندير لي زوتر غنصح معكم ندير زيكزامان، وغنعاود ندير معكم دي فيديو. صافي، يلا نبداو باش ما نطولش في الفيديو. كل خير ان شاء الله. دابا غندير واحد الغابيل سوغ لي زالياج. صافي، لي زالياج كوم ديفينيسيون هي واحد ان برودوي métallique obtenu par incorporation d'un ou plusieurs éléments à un métal. يعني هي واحد البرودوي ميتاليك. صافي، كنحصلوا عليه ملي كان انكوربوراسيون، كندير واحد لانسيرسيون ولا واحد لو سبستيتيسيون ديال ان او بليزيور إليمون على واحد لو ميتال. صافي، هذا هو النالياج. يعني بحال داكشي كان عمرو، ما عرفتش كيقولوا كان عمرو بالذهب. يعني كاينين عندنا في واحد بعض الفجوات، سوا لي سيت تيترا ولا اوكتا، كان عمرهم بواحد لو كومبوزي اخر. هذا هو كيتسمى النالياج. صافي، عندنا دو تيب ديال هاد الالياج. كاين l'alliage de substitution وكاين alliage d'insertion A ou B، بحال الكومبوزي A ou B. صافي، المهم غنمشيو دابا l'alliage de substitution. l'alliage de substitution فوقاش كيكون عندنا، ولا فوقاش كنقول بحال الا كيطرح لك واحد لا كيستيون كيقول لك كيلو لي تيب d'alliage. صافي، شنو هو هاد l'alliage اللي خدمنا في هاد التمرين؟ واش alliage de substitution واش l'alliage d'insertion؟ صافي، يعني انت غنفصل لك في هاد لي زالياج، سواء l'alliage de substitution سواء l'alliage d'insertion. الا لقيتي كيتشابه مع شي وحدين في هادو، دير ليه ان هذا وقول له علاش. صافي، علاش هادشي هو علاش. صافي، الا قال لك جوستيفي، قال لك lorsque les deux métaux A ou B cristallisant de la même structure et selon des rayons atomiques voisins. يعني عندهم des rayons atomiques voisins R1 يعني proche le voisin ARB. Le réseau conserve la même structure. يعني كتبقى عندنا la même structure, mais il comporte des atomes différents répartis par hasard. يعني كنحصلوا على دي زاتوم مفرقين لنا بشكل عشوائي. صافي، يعني هذا هو النالياج. يعني ملي كتجيب واحد الميطو، كتحيد بحال الا قلتي كنحيد واحد لا موليكول ا. نمشيو دابا نشوفوا لها نيت هنا. يعني كيكون عندنا الشرط الاول هو ان ار ا ديال واحد الميتال ا يكون لو غايون ديالو قريب لو غايون ديال لو ميتال بي، هذاك اللي بغيت نسبستيتيي. صافي، يعني دابا نعتقد هذه بغيت نحيدها، غنغوتيها وغندير هذا وغناجوتي هذا لو ميتال ولو غايون ديالهم قلت انهم قريبان. صافي، بحال هذا. يعني حتى هادي يعني اننا غنحصلوا على فون بواحد لو كوبيك اخر. راه كوبيكا فاس سونطري راه كاملين كتعرفوا انه هو واحد الكوبيك كيكون لي سومي، هادو كيتسموا لي سومي وهادو كيتسموا دي فاس. الكوبيك عنده 6 لي فاس وعنده هادو كيتسموا لي سومي. صافي، يعني بحال اللي قلتي حيدنا هادو واجدتينا واحد لو ميتال اخر، واحد لو ميتو اخر. صافي، عطاتنا هاد لا ستركتور. صافي، دابا
دابا كيعطيك هذا حتى كتقول ليه واش انت الياج دو سبستيسيون ولا الياج دو دانسيرسيون. من بعد كيطلب لك انها تخرج لي لا ستركتور ولا لا فورمول بروت ديال هاد الالياج. صافي هاد الالياج اللي حصلنا عليه كيقول لك سميتوه خرج لي لا فورمول بروت ديالو. بالنسبه لا فورمول بروت راه قبل ما ديرها خصك تحسب لا ملتيبليسيتي ديال لو كوبيك ديالك، هذاك لو كوبيك اللي عندك. صافي يعني دابا انا عندي واحد النومبر داتوم بي فهاد الكوبيك شحال هي؟ عندي جوج فوا 1/8. هادو دابا اللي في لي سومي كيتسموا هادو لي سومي كنضربوهم في 1/8 حيت كيتشاركوا مع 8 د لي كوبيك. صافي اللي بارطاجي بار 8 كوبيك يعني غنضربوهم فوا 1/8 بلس صافي 3 على فوا 1/2. يعني هاد 3 هما هادو اللي في لي فاس حيت كيشاركوا مع دو كوبيك. يعني هاد الكوبيك هو واحد اخر حداه، هذاك اللي غيكون فوق هذا يعني غتشارك مع هذا اللي غيكون في الجنب في هاد الجهه اللي رسمت هكا غيتشارك مع هادي. يعني داكشي علاش كنضربوها في 1/2. يعني عطاتينا 1/4. ديك 1/4 هي 1.75. صافي كنمشيو عاوتاني نحسبو ديال لو كومبوزي لو نومبر داتوم ديال الكومبوزي يعني كنحصلوا انه عندي 6 فين هما هاد 6 هما هادو اللي كاينين في لي سومي، هاد 4 اللي الفوق وهاد الجوج اللي لتحت. صافي 6 كنضربوها في 1/8 كتعطيني هنا بلس كتضرب هاد 3 في 1/2 كتعطيك هي 3/4. هادي 6 في 1/8 كتعطيك 3/4 بلس 3/2 ديال هذا على فان كيعطيك 2.25. صافي يعني لا فورمول بروت هي واحد، يعني لا فورمول بروت هي 2.25 1.75. هادي كتبقى هكا. كنقول دابا هي هادي لا فورمول بروت ديال هاد الكومبوزي ديال هاد الالياج. صافي ولكن العكس الا لقيتو بحال المهم دابا هادي راه سميتو، ولكن الا لقيتي بحال الا لقيتي هنا A4 و B2 يعني على فان راه غتعطيك هي لا ستركتور كتسمى A2B. صافي يعني حيت كنقسمو شنو كنديرو كنقسمو هنا على جوج كيمشي لك هذا كيبقى لك جوج هنا. صافي كتسمى هذا A2B. صافي المهم اننا دابا غنرجعو نشوفوا هاد الالياج دانسيرسيون. المهم الالياج دانسيرسيون شنو هي؟ الياج دانسيرسيون قال لك lorsque des atomes étrangers dont le rayon est plus faible. يعني هذه هي الجمله اللي هو مهم ان لو رايون est plus faible que celle des 7 vides يعني ديال هذاك لو 7 فيد. يعني لو رايون اللي بغينا نضيفو كتلقى لو رايون ديالو صغير على داك ديال لو 7. صافي صغير على ديال لو 7 créé par un atome les atomes constituant les réseaux initial. صافي pouvant venir occuper ces sites يعني باش نعمرو هذيك لي سيت. صافي يعني دابا كنمجيو بحال هادي بحال دابا هادي كتسمى ان سيت كوبيك بغينا نانسيريو فيه هاد لاطوم وهاد لاطوم راه لو غايون ديالها راه غير درت لاطوم. راه هاد لو تيرم اللي درت هنا راه ما يمكنش ديرو ولكن غير انك باش تفهم. ممكن يكون هذا الزيدينيس ممكن يكون سي ال موان ممكن يكون شحال من حاجه. صافي يعني كتلقى ان لو غايون ديال هذا صغير على ديال لو سيت. صافي يعني غتعطيني المهم جينا من الكوبيك سامبل حتى طحنا في لان كوبيك سونطري. صافي دابا صافي كيبقى لك لا سميتو كيبقى لك لو غايون ديال لو سيت هي كتجبدو من العلاقه حيت عندك هنا لو طونجونس اللي عندك بين هاد لا سومي وهذا لو سيت كتكون عندك كتبه ان ار 1 حيت هذا لو كومبوزي 1. صافي وهذا راه لو سيت لو فيد. صافي سيت فيد كتسمى سيت فيد يعني كتساوي اجي در 3 على 2
يعني لو سيت لو غايون دو سيت يقال ا جذر 3 على 2 موان ار ا. هذا هو لي زالياج كما كتعرفوا. دابا عندنا دو تيب، كاين عندنا لو تيب دانسيرسيون وكاين عندنا لو تيب دو سبستيتيسيون. صافي. لو تيب دو سبستيتيسيون كيكون عندنا لو غايون ديال لاطوم اللي شكلت لنا لو كوبيك قريب الو غايون اللي بغينا ناجوتيو. صافي. اما بالنسبه للانسيرسيون كتلقى ان لو غايون ديال داكشي اللي بغينا نانسيريو في داك لو كوبيك كتلقاه انه صغير على داك لو فيد، باش يبقى لينا الشكل ديال داك لو كوبيك ما غيديفورماش وغيبقى في ليطا لينيسيال ديالو. هذا هما هادشي اللي كاين في لي زالياج. صافي. هو الفيديو كيتعلق بالغابيل على لي زالياج. دابا اننا غنمشيو نديرو واحد ليكزام. دابا غنديرو واحد ليكزام اللي متعلق